وتيفت بيه. يا ندم يا ندم يا ندم، شو هذا؟ وجعني ظهري. الله يعين المزارع له شو بيتعب. عم ضربنا ضربتين هلكنا، كيف هيداك بضل ينحت كل النهار. شو هذا رش لقلك، رش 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 هونيك، اعطيها اعطيها لهونيك، ايه خليها تطلع. شو عم تعمل انت وياه؟ شو عم تعملوا؟ اهلا فيكم، في شو القصة؟ شو عم تعملوا؟ كيفك باخوس؟ عم نزرع حشيش. شو هيدا؟ عم نزرع حشيش. كيف عم تزرع حشيش؟ شو شبك انقبضت؟ صار مقطع. تنكش بتكب بتكب الانبوز بيطلع. انا صاحب الملك وصاحب البناية، وانتو شو انتو ملاكه؟ شو عم تعملوا هون؟ ما في عندكم جيران بدكم تستشيرون قبل ما تعملوا هيك اشياء. خيلينا هاي شقفة الارض هون قلنا بنستفيد منها بقى. هاي شقفة الارض شو شايف لي اياها؟ لك ما كلها شقفة قد الزموقة، شو بدك تستفيد منها هيدي؟ هيدي بستعملها للاستعمال الشخصي بكره باخذ. شو نحن بدنا نعمر فيها بناية؟ بلاك فهملها. والجيران شو بنعمل فيهم الجيران؟ بكره كل واحد بياخذ حصته من المحصول مدروسة، وانت طالع لك حصة كمان. ايه لا مش ناسينك. ايه طبعا. لحظة لحظة لحظة، انت قد ايه بدك انت؟ لك شو بدي؟ رش يعني؟ رش رش فرانكي، لحظة قبل ما لحظة لحظة لحظة، ما بتكفيك هقه؟ لك الجيران طالعه صرختهم انه عم تعملوا مشاكل انتم، عم تطلع الريحة عم بسطلوا كل نهار انتم وياهم. شو في هلا؟ بدنا نحل لكم مشكلتكم مع الجيران. يركبوا مراوح نزول هيك حتى ما تروح.